Les amis, salam alaikum, kouchi bikhair. Je me permets de vous présenter une petite recette très originale qu'on va faire. C'est une recette de les moules ديالنا qui كيكونوا décortiqués بلا sauce tomate. الطريقة ديالي كتجي زوينة معتبرة هائلة. au fur et à mesure غادي نوريكم طريقة التحضير وحتى لي زانغريديون اللي غادي يكونوا في لا روسيت ديالنا. بون على بركة الله اون ديمار. هزينا المرميت ديالنا درنا فيها الزيت شوية سخون مزيان. من بعد هزينا البوارو. هادي واحد نص بوارويا كنا هاشي تري فان. شويه ديال الملحه، شويه ديال الملحه. هوب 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 با بوكو لان البار هذا لي مول يقدروا يكونوا مالحين. شويه ديال البزار. الوغ درناه بلا صوص طوماط. انا جو فو ريلوفي ان بو لو غو. كنديروا شويه ديال التخميره وكنلوحوا واحد 4 ولا 5 ديال لي غوز داي عشي. كنلوحهم كيديروا لا كويسون ملي حمرنا البوارو ديالنا اون فوا بيان دوغي. الوغ البوارو الا ما عندناش البوارو نقدروا نديروا واحد نص سيله صغيره. داكوغ ونقدروا نديروها هنايا ونخليوها حتى هي تحمر. الوغ البوارو خصو فريمون يدورا مزيان. عاد كنلوحوا فوق منه البصله. الوغ ماتيشا لا صوص ديالنا لا باز اللي هي البوارو والثومه هما هادو الشوم نلصقو فريمون كاريمون حتى كيتلصقو في لا مارميت. كنهزو واحد ان دومي سيترون كنعصروه وكنخويوه ديريكتومون فوق هذيك كنديكلاسيو به. فوالا. اي جوست ابخي كنكونو طحنا واحد دو غروند طوماط ولا 3 ديال لي طوماط موين وكنخويوهم فوق le mélange ديالنا. On mélange un peu. Voilà et on laisse cuire. ملي لا صوص طوماط ديالنا كتبدا كتغلي كنهزو الصوص بواسون كنديرو واحد 2 ولا 3 filets ديالهم ديال لو صوص لا صوص بواسون. Ça c'est pour relever un goût de poisson. Et je rajoute un filet de soja light. Soja light mais chez épaisse tout petit peu pour avoir un ça va relever le goût. On mélange un peu. Voilà. وكنخليو لا صوص طوماط ديالنا تعاود تكمل لا كويسون ديالها. En parallèle كنهزو هذاك لا موitié ديال لو سيترون ديالنا كنهزو la croûte الفوقانيه. c'est le zeste avec un peu ديال هذيك لا croûte شوا كنقطعوها comme ça بلو كوتو ديال هذاك لا موitié de citron كلها. on a besoin de cette croûte extérieure ديال le citron. كنقطعوها comme ça de cette manière. D'accord. Une fois qu'on a coupé toute cette croûte du citron, on la coupe finement. Il faut vraiment hacher. À mi-cuisson, c'est-à-dire قربت la sauce tomate ديالنا توجد تقريبا presque à la fin, mais pas à la fin complètement. On prend une équivalent d'une cuillère à café, une grande cuillère à café وكنخلطوها مع la sauce tomate ديالنا. On mélange bien comme il faut. خلطنا هزينا les zestes de citron ديالنا وهزينا une grande quantité ديال القزبور. قزبور ماشي معدنوس، قزبور. on mélange. une fois qu'on a tout mélangé لاحظتوا غير كنزيدو القزبور لا كونتيتي ديال الماء كتنزل لان كيشرب هو الماء اللي كاين في لا مارميت. ابري كنزيدو لي مول ديالنا. On mélange bien comme il faut.
Alors, ce qu'il faut faire juste après, on baisse le feu. Ou كنزيدو un moitié de verre d'elma, on le laisse cuire à feu très doux et on le couvre. Une fois qu'on a tout mélangé, كنزيدو شويه ديال زيت العود حتى لافان، لان الزيت العود ما بغيناش يطيب معاه في الاول، بغيناه يبقى بطلق داك النسمه ديالو. دونك حتى الاخر عاد كنزيدو زيت العود. دونك هنا زدنا شويه ديال الماء بيان سور، وزدنا زيت العود. فين غادي يكمل لي مول ديالنا، فين غادي يكملوا الطياب ديالهم. لي مول ما خصهمش بزاف ديال الوقت ديال لا كويسون، سي تري رابيد لا كويسون ديالهم. Ça prend en général 5-10 minutes. Il a qu'un feu مزيان et c'est tout. Hein. Après on couvre et بصحة وراحة. Je peux vous assurer que déjà l'odeur est délicieuse.